Salam alaykoum. Iden ba3d ma chfna la définition ديال l'entreprise f la première séance, d'abord nchoufo les partenaires ديال l'entreprise ou les shuraka ديال l'entreprise. بالنسبه l'entreprise, mais est-ce que je t'aiche en autarcie, daroui tkoun عندها علاقه مع بزاف ديال الشركاء. Le premier partenaire de l'entreprise sont les fournisseurs. L'entreprise peut acheter soit la matière première ou la marchandise avec les fournisseurs. Donc, elle a une relation avec les fournisseurs. Elle a une relation avec les clients, les zubana ديالها, parce qu'elle vend les produits ديالها. عندها علاقه كذلك مع لي زاسوسي الشركاء اللي نشؤوا الشركه كياخذوا سكو نابيل لا ديفيدوند في الاخر العام. دونك لونتربريز عندها علاقه ديما مع لي زاسوسي ديالها, عندها علاقه كذلك مع ليطا لان ليطا كتاخذ الضرائب مع لونتربريز. عندك كذلك اون ريلاسيون مع لي كونكورون, لي كونكورون هما المنافسين ديال الشركه. عندها كذلك علاقه مع لي بنك لان لي بنك كتسلف من عندهم لونتربريز, دونك دائما غتكون عندها علاقه مع لي بنك. وفينالمون عندها علاقه ايضا مع لي سالاريي, لي سالاريي تيخدموا داخل لونتربريز و تياخذوا ان سالير. دونك هادو سو سون لي بارتنير دو لونتربريز.